برج الأسد، شهر تحقيق الأمنيات والمكاسب المادية. شوف أنا فرحانة إزاي أول ما قلت كده. ما أنا أسد. إمتى بقى هنكسب فلوس كتير؟ أدينا قاعدين مستنيين. شهر الانتصارات. عارف يعني إيه انتصارات؟ أنت الشهر ده يا برج الأسد الشمس موجودة في برج الحمل، برج صديق ليك أولا لأنه برج ناري زيك. احنا كنا مستنيين وصولها بفارغ الصبر. اول 3 شهور من السنه كانوا شهور صعبه جدا جدا على برج الاسد، انا عارفه. ابتدت الدنيا تتحرك معانا من شهر 3 الحمد لله، لكن فعليا احنا في شهر 4 بنقول الحمد لله على سلامتنا. برج الاسد انت زي ما قلت لك عندك قرارات مصيريه الشهر ده. عندك انكشاف لامور غامضه كانت موجوده حواليك، واشخاص غامضين هتطلعهم بره حياتك يا برج الاسد. اي حد غامض مش هتخليه، هتنظف، بتفلتر. عارف لما تبقى حاطط فلتر كده بتفلتر منه الناس، ده اللي انت بتعمله الفتره دي. بص بقى، انت عطارد موجود في بيتك التاسع، والبيت التاسع هو بيت الرزق الواسع زي ما بنقولها كده. الشمس موجوده في برج الحمل بيتك التاسع، والزهرة هتتنقل من يوم 5 ابريل من بيتك الثامن اللي هو بيتك الثامن اللي هو برج الحوت، هتروح على بيتك التاسع. فانا زي ما بقول لك كده التاسع رزق واسع. فان شاء الله باذن الله عندك فتره من البدايات حلوه جدا جدا، وعندك تحقيق للامنيات، وعندك انتصارات، وعندك تحقيق لحاجات انت كنت نفسك فيها. ويمكن كمان عندك حلول لامور كتيره جدا، وازاله للعقبات اللي انت كنت بتمر بيها الفتره اللي فاتت. وعندك انتهاء لفتره من المشاكل، وامور هتعدي معاك بسهوله وبتيسير ان شاء الله. لكن الكلام ده نقدر نقول عليه فعليا هيبتدي يتحقق معاك من يوم 5 ابريل، لانه الزهره كمان كوكب الحظ هيتنقل من بيتك الثامن اللي هو من برج الحوت وهيروح على برج الحمل، وهنا هيبقى موجود برضه في بيتك التاسع اللي هو بيت الرزق. فان شاء الله باذن الله هتكون فتره مليئه بالاموال، وموجوده مليئه كمان يمكن برزقك، ان ربنا يرزقك بناس انت كان بقالك كتير ما شفتهمش. يمكن ربنا يرزقك بعلاقات كويسه، يمكن ربنا يرزقك بحاجات حلوه اكتر بكتير. استنى رزقك كده يا برج الاسد، لان الشهر ده فعليا انا عايزه اشوف التعليقات بتاعتكم من يوم 5 ابريل لغايه يوم 19 ابريل بتقولوا لي فيها الحمد لله احنا قدرنا نحصل على فلوس. فتره تسديد ديون كمان يا برج الاسد، الناس اللي عندها ديون ومش عارفه تسددها عندكم تسديد للديون بتاعتكم ان شاء الله باذن الله. فتره من السعاده كبيره. من يوم 5 ابريل انت من الشخصيات الناجحه، وعندك اختبارات كويسه، وعندك اختياراتك هتكون كلها مظبوطه، وعندك فتره فيها سفر يا برج الاسد، وعندك انفراجه حلوه جدا جدا جدا، واتفاقيات وانجازات انت كنت بتحلم بيها. قد تكون بيع عقار، قد يكون شراء عقار جديد. الناس اللي كانت بتقول عملت الورد بتاع مالك الملك علشان يتملكوا الاشياء من برج الاسد، ابشروا لانه ان شاء الله باذن الله عندكم بشرات حلوه جدا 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 الشهر ده. بعد كده عندي بقى من يوم 10 الشمس هتكون في البيت العاشر، هيبقى عندك افكار متمرده. انت بقى يعني عايز تكسر الدنيا بنجاحاتك اللي انت عملتها فعليا، والحاجات اللي انت حققتها من اول الشهر ومش عايز تكسرها، وهتبقى متمرد على الوضع، وهتبقى عايز توصل للاحسن والاحسن، وهتوصل للاحسن يا برج الاسد. انت خلاص الحمد لله والشكر لله في انفراجه لنهايه العام. اقدر اقول لك لا، ده انت كمان في انفراجه لغايه شهر 5 2024 2025. فانت ان شاء الله باذن الله الدنيا ماشيه معاك كويس جدا جدا. على فكره خلاص من شهر ابريل الدنيا بتبتدي تتفتح معاك، هتكسر السلاسل اللي انت كنت متربط بيها، وهتبتدي تتمرد على الوضع اللي احنا فيه، وهتبتدي ان انت تقول لا انا عايز اغير وعايز اوصل للتغيير اللي انا بتمناه، وهتوصل له. على فكره يا برج الاسد صحيا ببشرك بامور استشفائيه عظيمه، وعندكم استشفاء. الناس اللي كانت بتعمل استشفاء روحاني، الناس اللي بتعمل استشفاء نفسي، الناس اللي بتعمل استشفاء بدني، اللي عندها امراض، باذن الله باذن الله تعالى عندكم فتره من الاستشفاءات عظيمه. كثفوا الدعاء، احنا خلاص داخلين على العشر الاواخر من رمضان، يلا نستفيد منهم ونكثف فيهم الدعاء، وربنا يا رب يجعل لنا فيهم ايام بركه، ونشوف ليله القدر باذن الله ان شاء الله. ربنا يستجيب لنا كلنا دعائنا. برج الاسد عندك استجابه دعاء حلوه، وعندك تحقيق لاهدافك زي ما بقول لك، وعندك قرارات مصيريه هتكون قرارات في صالحك مش ضدك. برج الاسد استنونا فيديو جديد الشهر الجاي ان شاء الله نتكلم فيه من 1/5 لغايه 30/5. شكرا لكم ومتابعتكم. الله سلام.